الحمد لله بسم الله درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو لوتي éponge densité moins densité plus. فبالنسبة لي زوتي اللي غادي نشوفوهم كاينين في هاد المكان و بار ديفو تيكون افيشي لوتي densité moins، فهو اللي غادي نبداو به بإذن الله. علاش يصلح هاد لوتي؟ اكزومبل عندي هاد ليماج مثلا هاد اللابط اللي كاين هنايا بغيت نشرحها بلو كلير. اول شيء غادي نحيد بروتيجي لي طون، وهنا بوطون دروا في وسط ليماج غادي نهزل لابيسور كيفكم تهزلو كذلك لا دورتي ولا فورم ديال البانسو، غادي نخليهم باغ ديفو كيما هما. ولاحظوا فقط غندوز غير بهذا الشكل. الريزولتا شنو تيعطي؟ انه الاماكن اللي تندوزهم تيوليو بلو كلير. هذا هو لو رول ديالاش ديال لوتي دونسيتي موان، بمعنى الاماكن اللي تندوز عليهم تيفجعوا كلير غير بهذا الشكل. فلا بقيت تندوز يعني غادي يبان لكم غادي يفجعوا كلير بحال هكا بهذا الشكل. يمكنلكم تيستيو مثلا في لا دوزيام ايماج كذلك، يمكنلكم تيليشارجيو لي زيماج في لو سيت dialectuto.com. ولاحظوا هاد ليفي اللي كاين عندنا اون ايماج يعني فيها ان افي ابستري، وهنا بلوتي دونسيتي موان غادي نزيد ان فوليوم، بمعنى غادي نرجع هاد لي بارتي بلو كلير بحال هكا. تيعطي واحد ليفي كيما تيبان لكم في ليكرون، يعني تان اكسونتوي لي كولور بهاد الشكل وتتبان فيهم واحد الجماليه يعني تتكون زوينه. كذلك في هاد المكان بهذا الشكل. لاكس ديالاش ديال لوتي دونسيتي موان، هنا غادي نرجع لهاد ليماج وندير فيشيي فيرسيون بريسيدونت ولا اف 12 باش نرجع ليماج كما كانت. لاكس ديالها اوتي دونسيتي، ولكن لاحظوا هنا بلوس، فغادي نحيد لي بروتيجي لي طون، نفس المساله بوطون دروا ابيسور، وهنا غادي ندوز بحال هكا. ولاحظوا لاكس ديالو شنو تيعطي هنايا؟ تيرجع لي زون اللي تندوز عليهم تيرجعهم بلو سومبر، الاخر كان تيرجعهم بلو كلير، هذا تيرجعهم بلو سومبر. نفس المثال بالنسبه هنا الا رجعت هاد ليماج فندوز هنا، لاحظوا تيرجعهم بلو سومبر بهذا الشكل بحال هكا. فهذا هو الاختلاف ما بين هاد لي دو زوتي، اوتي دونسيتي موان اوتي دونسيتي بلوس. اوتي ايبونج، بالنسبه لوتي ايبونج عندي هنا اون ايماج ديال هاد لا موطو اللي كاينه هنايا، غادي نديرو ان اكزرسيس بواسطه لوتي ايبونج باش نوصلوا هاد النتيجه اللي عندنا هنايا. النتيجه فقط الكاروسري تبقى محافظه على لا كولور ديالها، ومن بعد لو ديكور اللي خارج لا كاروسري تيفقد اللون ديالو. اول شيء باش نخدم هذا شنو خاصني ندير اون سيليكسيون. هنا غادي نخدمو بدوز استوس، غادي نخدمو بالطبس يعني بلا فيديو اللي سبقات بلاج دو كولور، يعني غادي نجي لهنايا ونديرو سيليكسيون بلاج دو كولور ونسيليكسيونيو هاد الشيء، وغادي نخدمو بانترفيرتير. هنا غادي ندير فيشيي نوفو، غادي نشرح لوبسيون ديال انترفيرتير شنو معناها. بابي غادي ننزل غير الويب اوكي. هنا غادي نرسم مستطيل بهذا الشكل، ولاحظوا غادي ننزل لوتي بانسو، غادي ننزل شي كولور مثلا بحال هكا بحال لورانج، بوطون دروا ايبيسور، وغادي نكليكي ا غوش ونبقى مكليكي. لاحظوا اوكان افي بانسو لوتي بانسو ما تيتابليكاش، ونبقى غادي على اليمين تيوصل هنايا وتيمشي على اليمين. فين تيتابليكا لوتي بانسو غير وسط لا سيليكسيون، يعني لوجيك. غندير اديسيون aller vers l'arrière ومن بعد فقط غير aller vers l'arrière. هنا غادي نديرو العكس، انا بغيت لوتي بانسو يتابليكا في هاد لا زون كامله الا هاد لا زون ديالاش اللي فوسط منها السيليكسيون، بمعنى بغيت ندير العكس، بغيت من ندوز لوتي بانسو يتابليكا في جميع الاماكن باستثناء هاد لا زون اللي هي سيليكسيوني. في هاد الحاله شنو تندير اون سيليكسيون بحال هكا، ومن بعد تمشي للسيليكسيون وشنو عندي انترفيرتير، بمعنى انفيرسي لا سيليكسيون. نكليك عليها وشنو وقع حاليا؟ الشيء اللي هو سيليكسيوني ماشي هذا المكان، هذا المستطيل الصغير، ولكن العكس هو هذا المكان كامل. غادي ندير عند اكزومبل، غادي نكليكي هنايا، لاحظوا انا مكليكي في وسط هذا المستطيل اوكان افي. اون فوا غادي نخرج منه غادي تابليكا البانسو، غادي نكليكي هنا الفوق. اون فوا غادي ندخل وسط المستطيل اوكان افي، غادي نخرج بحال هكا تابليكا. هذا هو لو رول ديالاش ديال انترفيرتير، بمعنى انفيرسي لا سيليكسيون. ملاحظ هاد لاستوس غادي نخدمو بها في وسط ليكزارسيس. فغادي نجي لهنا اول شيء غادي نسيليكسيوني هاد الكاروسري، كما قلت غنديرو سيليكسيون بلاج دو كولور، غادي نكليكي بلوتي بيبات هنايا باش يعطيني لو روج، بيبات اجو، ونزيد الاماكن تنتحصل على لا كاروسري كامله تكون مصبوغه بالبيض. غادي نكليكي بحال هكا، شوف هنايا سي بون، نزيد واحد شويه ديال التوليرونس صافي بانت لي مزيان كامل اوكي بهذا الشكل. فهنا بتي رابيل غير باش غادي ننزل مثلا لو فير
لوتي بانسو هذا ولاحظوا غادي انا تنحاول ندوز خارج لا سيليكسيون اوكان افي اون فوا تندخل وسط لا سيليكسيون تيطبق لوتي بانسو ف اديسيون الي فيغ لاريير وهنا غادي نخدمو سيليكسيون انترفيرتير بمعنى غادي نعكس لا سيليكسيون كليك وهنا وشنو هو الشيء اللي مسيليكسيوني هو هذا الشيء اللي خارج كاروسري ديال هذا الموتور لاحظوا بلاني تندوز بحال هكا هذاك لو فير ما تيتابليكاش وسط لا سيليكسيون تيتابليكا خارج لا سيليكسيون تنقصد خارج لا كاروسري هنايا فغندير اديسيون الي فيغ لاريير فهنايا بغيت نرجع ليماج بحال هكا بغيتها تفقد هذوك الاشياء اللي سيليكسيوني بغيتهم يفقدوا الالوان ديالهم هنا فين غادي نستعمل لوتي ايبونج بهذا الشكل بوطون دروا غادي نزيد في ليبيسور ولاحظوا هذا هو لو رول ديال لوتي ايبونج يدير اون ديساتوراسيون عندي هنا لوبسيون ديساتوراسيون بمعنى تيفقد اللون وعندي ساتوراسيون تي اوغمونتي لا كولور فاحنا شنو بغينا نديرو اون ديساتوراسيون لاحظوا غادي ندوز في هذا لو سول اللي كاين هنايا غادي يبقى بشويه بشويه يبقى يفقد الالوان ديالو بهذا الشكل تيولي او نيفو دو غري ملي تنقول نيفو دو غري بمعنى من البيض حتى للكحل فبحال هكا ندوز بسرعه بهذا الشكل هنا ملاحظه ما غاديش ندوز هادو ديال الفوق هنايا غير باش نشرح شيء اخر فيمكننا نخدمو بهذا لوتي اللي هو ايبونج تيدير اون ديساتوراسيون بمعنى هذاك المكان اللي تندوز عليه تيفقد اللون العكس ديالو ساتوراسيون تي اكسونتي لا كولور لاحظوا في هذا الجبل اللي كاين هنايا تندوز بحال هكا تي اوغمونتي لا كولور ديالو علاش حقاش عندي اون ساتوراسيون فهنا بغيت مثلا نخدم بون ديساتوراسيون بالنسبه لليماج كامله في هذه الحاله نقدر نخدم بلوتي ايبونج ولكن كاين من الاحسن اون استوس ايماج ريغلاج ولاحظوا شنو عندي هنايا ديساتوراسيون ولا ماجوسكول كونترول او فديساتوراسيون هو لو رول ديال هاد ليبونج ملي تنهزلو فيها لوبسيون ديساتوراسيون فهنا غادي ندير ايماج ريغلاج ومن بعد ديساتوراسيون اوتوماتيكمون كما تيبان لكم كاع الاشياء اللي كاينه هنا ديال يعني خارج لا كاروسري ففقدت اللون ديالها شنو بقى سيليكسيون ديسيليكسيوني وعندي ليماج بهذا الشكل